السلام عليكم العائلة. بعد ما شاركت معكم الحلقة السابقة معلومات حول أجمل الشواطئ اللي كاينين في مدينة الناظور اللي غتلقاوها في الديسكريبسيون بطبيعة الحال. في هذه الحلقة إن شاء الله غادي نشارك معكم معلومات حول أجمل الشواطئ اللي كاينين في مدينة الحسيمة أو خارج ديالها: باديس، طوريس، كالايريس، كالابونيطا، الجبهة، تيلا يوسف، وبزاف ديال الشواطئ اللي هما استثنائيين. الا كنتي اول مره غتفرج في لا فيديو ما تنساش لايك وكومونتير. كيف ما راني كنحط الباي بال ديالي في الديسكريبسيون، الناس اللي بغاو يتعاونوا معايا باش نقدر نسافر لمناطق جداد ونعرفكم بهم. هادشي اللي كاين الخوت، لا تراجعوا ولا استسلام. اول شاطئ غنشارك عليه معلومات ان شاء الله اللي هو الشاطئ ديال كيماضو اللي جا في المركز ديال المدينه، وعنده واحد الفيو اللي زوينه بزاف، سيرتو من لي كافي اللي كيطلعوا عليه من الفوق. وواحد المعلومه نشاركها معكم الخوت: المعيشه في مدينه الحسيمه رخيصه بزاف. تقدر تاخذ فطور في دوك القهاوي ابتداء من 16 درهم الفطور في البلاصه في القهاوي اللي كيطلعوا على الفيو ديال كيماضو حتى ل 22 درهم. وهذا الفطور الخوت باقي كنعقل كنت انا والدري صاحبي تما بثمن ديال 18 درهم كنفطروا فطور ملكي انا وياه. بالنسبه لي زاكتيفيتي كاين بزاف ما يدار في الشاطئ ديال كيماضو، ابتداء من الغطس اللي كنت ديجا هضرت لكم عليه في حلقه قبل غتلقاوها في الديسكريبسيون. المهم الثمن ديالو ابتداء من 250 درهم ل 15 دقيقه وسط الماء. وكيف ما كتكون واحد لا سايونس ديال التصوير بكاميرا جو برو اللي كتكون من عند لي زاجونس. بالنسبه للناس اللي بغاو يكريو لي بيدالو اللي كتهز 5 ديال الناس، الثمن ديالها هو 50 درهم، يعني غتجيكم 10 دراهم الواحد. الناس عاوتاني اللي بغاو يمارسوا الكاياك كاين ابتداء من الثمن ديال 20 درهم 20 دقيقه. وكاين في البلاج ديال كيماضو، وكاين حتى في البلاج الاخرى اللي غنهضر لكم عليها ان شاء الله اللي هي البلاج ديال كالابونيطا اللي جات في الدخله ديال مدينه الحسيمه. بلاص زوينه بزاف، كاين الكافي اللي جات على الرمله حتى هي واحد الفيو اللي زوينه. وداك البحر الصراحه اللي تري بيان زيكيبي، داك المعدات حتى هو فيه بزاف ديال لي زاكتيفيتي. اللي اخر مره كنت مشيت كان زايد على البلاص ديال كيماضو، هو كان تما الجيت سكي ابتداء الا بقيت عاقل 200 درهم 30 دقيقه و400 درهم ساعه. هادو بالنسبه للشواطئ اللي كاينين في الحسيمه في المركز ديال المدينه. اما بالنسبه للناس اللي بغاو يشوفوا الشواطئ الاستثنائيه اللي كاينين في النواحي، فننصحكم تمشيو لدوك 3 الشواطئ ديال باديس، طوريس، كالايريس. تقدروا تمشيو في طاكسي من الحسيمه بثمن ديال 25 درهم اللي غيديكم حتى اللي حتى هي بلاج مجهزه. غتلقاو فيها دي كافي اللي كاينين على البلاج، كيف ما غتلقاو فيها واحد لو كومبينغ اللي تقدروا تباتوا فيه. كان الثمن هو 20 درهم. الا كان شي واحد مشى ليه مؤخرا يبارطاجي معنا المعلومات الا كان ممكن في لي كومونتير. اما بالنسبه للناس اللي كيخيموا في السوفاج، فتقدروا تمشيو للجزيره ديال باديس او البلاصه اللي معروفه بشاطئ قمره اللي فيه واحد الجزيره محتله من طرف الاسبان. تيبان لك الفرق اللي كاين بيناتهم غير واحد الكورده اللي هي زرقاء، هي اللي تتفرق ما بين الحدود ديال المغرب والحدود ديال اسبانيا. هو الخطره واحد البلاج اللي سوفاج، خصكم قبل ما تمشيو ليه تكونوا جايبين معكم الماكله ديالكم، من غير الا كان تزاد شي واحد هاد السنه يبارطاجيو معنا معلومات. وبالمناسبه الخوت انا كنبارطاجي معكم معلومات ديال التجربه ديالي في السنه اللي دازت. هاد السنه ان شاء الله ناوي نمشي للحسيمه الا كانوا الامكانيات عندي ان شاء الله. باديس بلا ما نبقى كل مره نحتاج نقول لكم الشاطئ ديال هاواي، لان الحسيمه اي بلاج فيها قلت لكم الاسم ديالها مذكور في الفيديو، فعرفوا انها بلاج اللي هي استثنائيه. وبالمناسبه هاد البلاج ديال باديس تقدروا تجيو ليها من طريق اخرى من الحسيمه. غتمشيو من الحسيمه هاد المره للروادي بثمن ديال 13 حتى ل 15 درهم في الطاكسي، ومن الروادي تقدروا تكملوا تما في خطاف بثمن ديال 10 15 درهم. غير هو الخوت ابار الصيف راه ما تيكونوش البلايص بزاف، لان هذيك الطريق راه هي سوفاج، وإلا عقلت المسافه كانت 3 سوايع ونص ديال الطريق ديال لا مارش. وتما راكم عارفين البحر ديال باديس كيف ما قلت لكم ترونكيل، تقدروا اما تخيموا فيه. الا خيمتوا في السونتر ديال البلاج فراكم خصكم تهضروا مع الجندارم اللي غتلقاوه تما، راه هو من الغرب من عندنا. سينو الا ما كانت عامره البلاج بزاف تقدروا ترجعوا غير شويه على البلاج ب 100 متر 200 متر، ما كاينش اللي يهضر معاكم. ولا تقدروا تمشيو اولا تقدروا تمشيو لواحد البلاج اخرى اللي حتى هي من الطريق ديال الروادي، من تما تقدروا تلقاو لها خطاف ابتداء من 20 درهم. غير هاد البلاص كتصلح الناس ديال السبور، لان عندكم تما تقريبا اللي تيقولوا كاينه 700 درجه. وهاد البلاج الا كتب ان شاء الله هاد العام غنمشي ليها. هاد البلاص باش تهبط لها خصك 700 درجه. كيعيطوا ليها عاوتاني الشاطئ ديال المرأة العجوز، بلاج اللي كالم بزاف، فيها واحد ليسباس اللي صغير يقدروا يتحطوا فيه مثلا 10 ديال لي طونط. بلاص زوينه، وكاينين دي بلاج اللي هما حداها. وراه قلت لكم كاينين بزاف ديال الشواطئ في الحسيمه، كنحاول نهضر على احسن الشواطئ اللي كاينين تما بالنسبه ليا.
وباش ما نطولش عليكم لا فيديو غنمشيكم نيشان للبلاصه الاخرى اللي غنهضر لكم عليها، اللي هي البلاصه ديال الجبهه، معروفه بزاف تعيطوا لها البلاصه ديال مرس الدار. ثلاثه ديال لي بلاج اللي بريفي بواحد الشكل اللي هو خيالي، تقدروا تمشيو ليهم. بالنسبه للكومبينغ كان اوتوريزي في البلاج الاخرى اللي حتى هي تقريبا من الكوكياج، بحال البلاص ديال اللي كاينه في الشاطئ ديال المهندس اللي هضرت لكم عليها قبل. بالنسبه للكرا راه كاين ابتداء من 200 درهم تقدر تلقى دار تما الكرا. بالنسبه لي زوتيل صراحه ما عنديش فكره، الا كان شي واحد كيعرف معلومات يبارطاجي معنا. وما كتعنيش ان البحر ديال الجبهه وكالايريس طوريس باديس وكالا بونيطا والشاطئ ديال 1000 درجه والشاطئ ديال كيمادو هما احسن الشواطئ اللي كاينين في الحسيمه. مرة الحسيمه كلها شواطئ وكلها اماكن اللي زوينه بزاف. كاين الناس اللي عندهم الامكانيات نصحكم تمشيو لتالا يوسف، بلاج زوينه بزاف فيها دي زوتيل، واحد فيهم معروف بلوطيل اللي يلمس السحاب في الحسيمه. غير الاثمنه سمعت طالعين شويه، الا كان شي واحد عنده معلومات يبارطاجي معنا في لي كومونتير. انا بعدا كنت سمعت اكثر من 1000 درهم. المهم الخوت كيف ما قلت لكم راه كاينين شواطئ اخرين بحال الامطار سطيحات تشارغه وادلو. اللي مشيتي الشواطئ من اللي ديال الفنيدق مارشي كاسياخو الخيال العلمي بليونس راه شي حاجه اللي هي الخيال العلمي. المهم انا عطيتكم فكره على بعض الشواطئ اللي كاينين في مدينه الحسيمه، في انتظار من هنا 15 يوم الا كتب لي الله ونسافر ليها. الا كانوا معلومات تقدروا تزيدوهم بارطاجيو معنا. وشنو هو الموضوع اللي بغيتو نهضر عليه في الحلقه اللي جايه ان شاء الله. هادشي اللي كاين، لا تراجعوا ولا استسلام. شكرا للتابعه.